صباح الخير عليكم يا الحباب، يا الحرين يا الحرات. واش راكم مع هاد السخانة؟ واش راكم مع هاد الحال؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. يا هل ترى راكم فاكونس ولا مازال؟ كيفاش راكم تسيبورتيو هاد الايامات هادو تاع السخانة؟ ان شاء الله يا ربي يكون في العون. بيان سور نو سوم اون ايتي سي تو افي نورمال، الصيف، وهذه هي حالة الصيف. البنات حبيت هنا نشكر كاع جميع الناس اللي باركولي على بنتي اللي جابت لو بي ام افيك مونسيون تري تري بيان. نشكركم بالبزاف على دوك لي كود فيل، على دوك لي ميساج فوكو تاع ماسنجر، على لي ميساج. يعني فرانشمون كنتو في القمة، ونشكركم. اي جو ماتوندي با دو تو كاع هذاك الفوج الكبير تاع الناس وتاع الحباب وتاع لا فامي اللي عيطوا لي باش يباركوا لي على بنتي. ان شاء الله يا ربي، ربي يفرحكم كما فرحتوني، وربي ان شاء الله. ميرسي كي وقفتوا معايا، كي قسمتوا معايا الفرحه تاعي، باسكو جو ماتوندي با دو تو دو تو دو تو. كامل كاع هاد الوقفه هذيك اللي وقفتوا معايا، هذيك كي هذاك لو مومون دو جوا كو فوز بارطاجي افيك موا. نقول لكم صحة صحة صحة، وكامل الناس اللي ولادهم اللي نجحوا في القراية تاعهم، نقول لكم مبروك عليكم، وان شاء الله العقبال المزيد من النجاحات avec tous les succès et tous les la réussite dont ils sont capables de l'avoir bien sûr parce que ça a été mérité. انا كنت فرانشمون كنت على بالي كنت نستنى فيها بلي تجيب لي لو بيان، مي ما كنتش عارفه بلي تجيبولي افيك مونسيون تري بيان. سي بور سا يعني الناس ولاو يزغرتوا لي من البالكون، والناس ولاو يعني سيتي الجيران فرحوا لي، لا فامي. تبارك الله تبارك الله تبارك الله فيكم. ربي ان شاء الله، ان شاء الله ربي يعوض لكم. وفوالا استناو ان شاء الله ندير لكم اون ريسبسيون باش تجيو كامل تشربوا القهوة وتفرحوا، تكملوا هذيك الفرحة نتاعنا. فوالا هذه هي. فوالا ندخلوا اليوم دونك في اون فيديو اللي متنوعة بالبزاف، دونك تبعوها باش تشوفوا اكزاكتومون لا فان هي اللي حبيت فرانشمون نوريها لكم. كاينه حاجه اللي لازم نعرفوها، باللي ما نديو غير واش كتب لنا ربي. وحاجات اللي كتب لنا ربي نشوفوها لازم نشوفوها، حاجه اللي لازم تصرالنا ما يقولش فوالا باسكو سي لا فوت دو سويلا ولا نو نو نو. كل شيء كاتب الله. سبحان الله العظيم، واحد يكون داير ان بروجي يروح في كاش جهه مي يولي حاجه واحده اخرى تجي تديه، تكوني تصبي روحك في جهه واحده اخرى. يعني كان هاد لا فيديو هادي الاخر كان سلكنا ربي بشعره في واحد ان اونغروناج. رايحين تشوفوها ان شاء الله في لافان. فوالا هنايا كما راكم تشوفوا، هنايا رانا مع السيوفي ومع الماكله نتاع السخانه اللي يعني باينه. فوالا الماكله تاع السخانه باينه، ما نقدروش امبوسيبل نديرو دي بلا كونسيستون، لي بلا اللي فيهم بزاف المراقي على بالكم يجيو ثقال وكاع سي تري تري موفي كيف في ايامات هكذا تاع الصيف. دونك كيما راكم تشوفوا هنا برك حبيت ننبهكم في حاجه ونفكركم في ايامات زمان اللي كامل على بالي عشتوهم وكامل جوزتوهم. هي هاد الزريعه هذه تاع البديخ، اسكو تشفى كنا نلموها ونديروها سور ان جورنال بابي جورنال، ونديروها في السمش ونخليوها يومين 3 ايام. سورتو كي تكون يامات السخانه كيما هادو تاع اليامات كيما تاع اليوم هكذا، هاد النهارات هادو، ونخليوها تنشف من بعد ناكلوها. مي سيتي جو نسي با علاش comme si c'était un jeu. Voilà, pour nous c'était un jeu, c'était un loisir, c'était un plaisir. وسبحان الله كنا كامل نتلموا على ديك الزريعه. كنا كذوك الزواوش. انا كي نشوف الزواوش تاع ياكلوا هذيك الزريعه ويخليو يرميو القشور باش جو مسوي رابلي، قلت كيما كنا حنا سبحان الله العظيم. كانت هذيك الزريعه تاع البديخ
البطيخ تاع الدلاع تاع القرعه الحمراء، لو بوتيغون هذوك الا تشفاو على بالكم نشفوهم ونضلوا نتبعوا فيهم، سورتو كلي عندهم لي كوخ كيما حنا كيما كنا حنايا بيان سور باسكو سو رابيل اون افي توس دي ميزون باس دي ميزون كولونيال كيما على بالكم وكاع. نهربوها من النمل. انا نشفى باسكو انا في بوكو دو بلانت، كان تيما الله يرحمها تغرس، انا في دي غوزيي، كان هذاك مسك الليل، كان يعني كان بزاف انواع تاع لي بلانت تاع الشجر وكامل. انا ندير هذيك الزريعه نهربوها من النمل. كان النمل يحبها. وهكذا كنا ناكلوها. وشوفوا كنا ما نرمي والو، حاجه كنا ما نرميوهاش، مي دركا راهي الزريعه تتباع، فو غوندي كونت. هاد الزريعه هادي ولات بشانها، ولات تنباع يا ناس. وعلاش ما نوليوش هذوك العاده تاع بكري، نوريو لولادنا كيفاش عشنا، كيفاش كنا حاجات هكذا صغار، حاجات ما فيهم والو، وكنا نحبوهم، كنا نضحكوا، كنا ندوروا على الزريعه، كنا ندوروا كاع بها، وكنا ناكلوها بي سيتي فريمون لا جوا، سيتي لو بونور. وما كناش عايشين وحدنا كيما دركا، كانت كامل لا فامي تتلم، لي فوازان، لي كوبين، لي كوبان، لي نوفو، لي نياس، كامل يتلموا على حاجه غير صغيره. شوفوا دركا كيفاش انا نقشروا البطيخ، شوفوا داك التبذر. شوفوا كيفاش رانا نبذروا، كنا ما نرميو حتى حاجه. شوفوا هكذا، شوفوا كيفاش انا نشوفها من روحي انا، باسكو ما على باليش كاع كيفاش كنت ندير، حتى دركا راني نشوف كيف كنا رانا نقشروا. سي كاتاستروفيك، سي فريمون كاتاستروفيك. على بها وقيلا ربي سبحانه ربي يرمي علينا كحد السخط هذايا. مي كيما بون فوالا هنايا راني شوفوا درت نتبعكم بلا نوري لكم واش درت اليوم. الفطور تاعي سيتي تري تري سامبل. درت هكذا بصل وطوماطيش، درتلو شويه فلفل كحل، شويه زيت، شويه ملح، درتلو زوج سينات تاع الثوم كيما راكم تشوفوا هكذايا. ودرت هاد التشكشوكه هادي كيما نعرفوها كامل، درتها طيب باسكو هي اللي خفيفه هذاك واش نقدروا ناكلو بور لانستون. راهي فرانشمون الطوماطيش راهي عندها بون غو، راهي فيها داك لو سكري هذاك، ماشي كيما هذيك تاع الشتا هذيك اللي تجي يابسه وكاع. دونك يفو ان بروفيتي، سي تو سكون تروف سور لو مارشي توت فاسون. هذاك واش راه كاين بور لانستون. سينو ما نهضروش على الفاكهه اللي راهي الله يبارك. على الريس عندها راهي واحد الفاكهه. انا كي نفوت هكذا سور لي روت ناسيونال ولا سور au bord de la mer, نشوف vraiment les routes elles sont bondées, elles sont chargées. الله يبارك وما صلي على النبي على الفاكهه اللي راهي والخضره. بون الخضره ما كاش بزاف كيما نعرفوا، كان جوست هكذايا الطوماطيش وهاد. مي الي فريمون سكري. حاجات يعني خفاف اللي راهم. نحمدوا ربي ونشكروا على هاد النعمه هادي اللي طاهنا في بلادنا. وكما راكم تشوفوا الناس ماشي كيما كانت زمان، الناس راه كاين كلش. كيما شفتوا هذيك حبه تاع البطيخ راهي 10000 الحبه، دونك سي 100 دينار حبه تاع البطيخ. جو سي با كومبيان دو كيلو فيها، combien de grammes. دونك à la portée de tout le monde. هذاك واش رانا ناكلو في هاد الايامات هادو تاع السخانه، هذا كدا حاجات خفاف. الفاكهه انا جو كاش با والله العظيم. كيما البارح درت لهم الطعام يبقى بقى هكذاك. انا نحب جو سي با فريمون كوسكوس، ما نكذبش عليكم، مي انا المسيو ما في يحبوه بزاف. مي دونك بقى لي كاع لا سا سيغ ا كوا اوتون فيغ هاد لي بلا هادو دركا هادو كاع يحبوهم، هاد الحاجات خفاف هادو. الوغ واحد ما يطيبش ومن بعد باش يرمي في لا بوبال حاشاكم وكاع، يدير حاجه اللي توالم، حاجه اللي ناكلوها وياكلوها كاع الناس. كيما راكم تشوفوا هنايا فوالا راني قليت هكذايا شويه تاع لي فريت اللي كامل يحبوهم. و بيان سور واحد ابخي اون لي اكومبان بشويه نتاع بشويه نتاع كذا اون بتيت سالاد هكذايا. وهي فرات باسكو هنا راني راي نخرج. دوك تشوفوا وين راني رايحه نديكم. دونك درت هنا زوج مقلاطط هكذا خفاف ساهلين. شوفوا هكذا هاد لي فريتوز هادو تاع مانويل، شوفوا الملاح ديروها في الكسكاس بطاطا تاعكم، تتقلى فيت تنقلها فيت في، ما تبقاش هذيك الزيت هذيك طير لكم في السما، تخسر لكم كاع لا كويزينيير نتاعكم وتنقي وطلو. بون فوالا هنايا التكتوكه نتاعي
درك نرجعها نديرها فوق في النار ونخليها طيب غير باقلها، ومن بعد تشوفوا كيفاش رايحه ندير لها ثانيك، باسكو الي ديفيرونت على كلاسيك هذيك كيما نحطوها في طباسه كاع. دونك لا سي اون اوتر فاسون. دونك هاو الملح، درت لها شويه فلك شويه ملح، هذا ما كان نخسروا هاد المأكولات هادو، ما كان نديرو لهم لي زيبيس اللي ما يولموهمش. دونك ما توالمها غير الملح هكذا، شويه ملح وشويه فلك سهله مهله. وشنو هي الطريقه نتاع الطياب نتاعها؟ ما ديرولهاش الماء، طونسيون تشكتوك هكذا بصل وطماطيش، لازم غير بالعقل هكذا طيب غير بعقلها. ان فيغ ديروا لها كاس برك تاع لاتاي هكذايا تاع الماء، با بلوس كو سا. هي تحب الطيب في هكذا غير في العرق تاعها بيان سور. الوغ واش راكم دايرين مع هاد الفاكسان يا ناس؟ اسكو راكم تفاكسيني واسكو ما زلتوا؟ واسكو راكم هكذا تتفششوا؟ اسكو يا ودي ردوا بالكم، راهي الحاله ماهيش مليحه دو تو. شوفوا اني ان تران دو بيرد بوكو دو جون اللي نحبوهم. شوفوا راهم يروحوا لنا لي زارتيست تاعنا، راهم يروحوا لنا لي جورناليست، راهم يروحوا لنا دي كادر، راهم يروحوا لنا الناس عزاز علينا واللي نحبوهم، اللي فريمون ينفعوا البلاد. وراكم تشوفوا كيفاش واش راه صاير. ربي ان شاء الله يا ربي يرحمنا برحمته، وان شاء الله ربي يرفع علينا هاد لا بيريود هادي تري تري ديفيسيل. راهي واحد الوقت صعيبه بالبزاف، والله العظيم دعوه راهي تخيست، راهي ماهيش تفرح كاع، ما نكذبش عليكم. اسمحوا لي انا نهضر لكم على هاد ولينا لو سوجي ان بتي بو تريست، مي معليش واحد هذا يفطن هذا. نترحموا على كامل الناس اللي توفاو في هاد الوقت هذا صعيب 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 بالبزاف. يعني راهو صعيب يا ناس. اللي ما درتوش الفاكسان تاعكم روحوا ديروا الفاكسان، باسكو هذا المرض هذا ما يداواش لا بالتيزانه لا بالقرص لا حتى حاجه ما يداوى غير بالفاكسان. alors autant aller faire votre vaccin باش واحد يسو بروتيج يبروتيج لي جون كي لام. اتونسيون كيما كاين بزاف يستهزاو ومن بعد يروحوا يزوروا مواليهم سي دي بيرسون زاجي مساكن. سي كوم سا كو هاد لو فيروس هذايا راهو تنشر بهذه الطريقه. الوغ لي مريض يبقى في دارو، لي مريض ما يروحش، ما تروحوش عند مواليكم لي كبار مساكن وكاع تجيبوا تديو لهم المرض، ومن بعد بعد الشركش ما يصرى فيهم وكاع تصبحوا نادمين. فرانشمون واحد يصبح نادم. جاتنا اون بيريود ديفيسيل، لازمنا نعرفوا كيفاش نوقفوا مع هذا الوقت هذه، باسكو اوتوماتيكمون يكون عندكم الاجر، عندكم الحسنه كي تردوا بالكم على روحكم وتردوا بالكم على العائله نتاعكم. الوغ الحمد لله لي فاكسان راهم على بورتي دو تو الموند. اوتون الي فو فيغ فاكسيني، ميم مواليكم الا ما حبوش روحوا ديوهم بالسيف يفاكسينيو، سي تري تري امبورطون. هذا المرض راهو يقتل، ماهوش حاجه اللي هكذا سهله تشوفيه مريض تروحي تداويه. non malheureusement non. c'est bien dommage et ça fait très très peur. راه يخوف بالبزاف. حنا نعرفوا ناس هكذا تجي جوغ ابري يقولوا لنا راهم ماتوا. انا سمعت بالبزاف بوكو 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 دو جون que j'ai aimé que je me suis sympathisé avec eux، اللي نعرفهم اللي نعرف مواليهم. يعني حتى سمعت توفاو سي دي جون اللي راهم يتوفاو يا ناس، سي دي جون مساكن غير صغار. بالك تقولوا راه هذا المرض راه يحكم الكبار، نو راه مام يحكم الصغار. انا كانت عندي صاحبتي عندنا واحد 30 ملي حنا كيف يبان كوم سا سوبيتمون. سقسيت عليها باسكو عندي بزاف ما سمعتش خبرها، حتى قالت لي بنتي توفات. سما في بوكو دو بان. نطلب لها الرحمه ان شاء الله، ونطلب الصبر لميمتها. ربي يصبر جميع الناس هذو اللي راحوا لهم مواليهم واللي راحوا لهم ولادهم. راهي يعني راهي واحد دي مومون راهم يصراو. سي فريمون جو بو با دير سي اون انجستيس. لا حاشا ويلا بعد الشر. ربي هو بعث لنا هاد المرض هذايا، هاد الوباء. لازمنا كاع نتجندوا، لازمنا كاع نكونوا يد في اليد باش يبعد علينا، باسكو ما تنساوش جايه لا غونطري.
راه جايه لا غونتري دي كلاس ولا جايه لا غونتري سوسيال وكاع، لازم نردو كامل على ردو بالنا وردوا بالكم نتوما تانيك. فوالا هنا شفتو كيما راكم تشوفون هاد اون سالاد بشويه خيار طوماطيش ودرت عليها لو طون لويل، درت شويه عليها تاع الطون باش بيان سور يكون عندنا هذاك لو غو دو سولاي، لو غو تاع الصيف اي لو غو دو لا مير. مي انا شوفوا كيما كنت قليت هذيك البطاطا بقات لي هذيك الزيت، دونك جي بخي هكذا ان بوكال مغسول وممسوح ونقي بيان سور ميلزمش يكون فيه الماء، ودرت هذيك الزيت هكذايا ونخليها جو في لا كونسومي ان شاء الله لا بروشين فوا. دونك يفو با اتونسيون، ملازمش دايما تستعملوا هذيك الزيت اللي مستعمله، تستعملوها دو فوا ولا سا سوفي. راكم تعرفوا واحد ما يروحش يرمي، ما ترميوش ما ترميوش حاجات هكذا اللي يبقاو لكم. ردوا بالكم الناس ما صابوش واش ياكلوا، ناس راهم تميزروا، ناس راهم في حاله يؤسف لها. الوغ استحفظوا نتوما ثانيك على دراهمكم واستحفظوا على روحكم. دونك شوفوا هنايا سي اون فاسون دو الي ديفيرونت قلت لكم ماشي كيما الاخرى. هنا بدا تدو شويه بطاطا هذيك اللي قليتوها ديروها في الوسط، وهذاك بصل طوماطيش اللي طيبتوه بيان كوم يفو وما يكونش فيه المرقه بيان سور باردون، وديروا هكذا توت اوتور على هذيك البطاطا. مي فريمون سي ان ديليس، يعني لو غو تاعها وحده تري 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 بون. تقدروا ديروا هكذايا او تقدروا تدخلوها تانيك في الفوغ، تخليوها غير واحد شويه هكذايا وديروا عليها شويه معدنوس ان بو دو فروماج غابي وهي فرات. شوفوا من بعد هنا خرجنا فوالا هنا دوك تشوفوا لنا واش صرالنا. يعني ما كناش كاع ننتظروا فيها. هنا دخلنا هنايا هاد لوطوغوت هذه اللي تدي سوغ الكورايا، تدي شرشال، تدي يعني هادوك لي زوندوا باراديزياك كوم اون دي. مي هنا شوفوا هنا كي نكونوا هكذا في الطريق هذه ما نشوفوش بزاف لا فيردور الخضوريه راهي ما كاش بزاف كما نعرفوا الشجر هما اللي يجيبوا لنا الاكسجين. مي مالوغوزمون هنا شوفوا هنايا سي لا ديسيرتيفيكاسيون توتال، ما كاش بزاف الشجر مالوغوزمون. الوغ سي بيان دوماج. شوفوا هنايا دوك تشوفوا هنا واش يصرى دو طون زون طون خزروا هكذا في السما باش تفهموا اكزاكتومون. باش قبل ما نفهمكم هنايا شو هنا رانا نشوفوا هنا في هاد الجبال هادو شوفوا شحال شابين، سي فريمون بو، سي مانيفيك. واحد يخرج هكذايا يتنزه، سي ان بونور جو فو كاش با. واحد يخرج من لا فيل، يخرج من هذاك لي زونكومبرومون، يخرج كاع. دوك هنا راكم شفتوا هذيك لا بونكارت، مي هنا خزروا مليح في السما. جيسبر كو دوك تشوفوا علاش. هنايا راكم تشوفوا هنايا في لا بونكارت هذه راهي تعطي قريات ناس شيخشال اي انسي دو سويت. ومن بعد هنايا فوالا حبسنا شويه هكذا تنزهنا بنا نشوفوا البحر. فريمون كان بحر شباب بزاف. مي الحال ما كانش مليح، كان شويه مغموم، كان تريست ان بتي بو. هنا رانا من جهه جو فو دير، هنا رانا من جهه بيغار فوالا ان تروك كوم سا. Voilà. C'est du côté de Bérard, à mon avis. Ou bien c'est un peu plus, hein. وي فوالا هنا شوفوا هنا السما كيفاش راهو داير. هنا مالوغوزمون طحنا دون ان انغروناج صعيب سلكنا لها بشعره. قلت لكم واحد يدي غير واش كتب له ربي، تكونوا معولين تروحوا هكذا تصيبوا روحكم في جهه واحده اخرى كي يكتب لنا ربي حاجه يكتبها لنا. هنا شوفوا رانا في لو بور، شوفوا شحال شباب هنا، سي تري جولي، سي مانيفيك. كان كالم مي سيتي تريست، سيتي ترو تريست. انا جي با كومبري علاش موالفين لي بور فيهم لو موفمون، فيهم نعرف لي بور من هذيك لا ميس، لا ميس تاعي هي اللي كان هنايا تسبح. مي بون كيما قلت لكم لي سي ترو تريست. انا جي جامي في لي بور تريست كيما هاد المره، ما على باليش علاش. ميم كانوا صحاب الحوت وكاع كانوا ما كاش جو سي با. هنا نشوفوا في لو فار هذا سي لو بور دو بوهرون. مي هنا شوفوا هنا دخلنا دون لونغروناج تاع النار. نهار اللي شعلت النار في شنوا انا كنت ثماتيك. نخليكم تشوفوا ونقول لكم بقى على خير يا الحرين يا الحرات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. ردوا بالكم على روحكم بالبزاف، وربي ان شاء الله يكون معنا ومعكم.